السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيدا عن الشأن التونسي، هذا الشريط أهديه إلى المقاومة العراقية، إلى عراق صدام، إلى عراق الكرامة. أهدي هذا الشريط إلى الثوار، من قاموا ضد المالكي، من قاموا ضد طغيان المالكي وجبروت المالكي وإقصاء المالكي. هذا الشريط هو إهداء إلى كل رجل عربي شريف يؤمن بأن الكرامة، كرامة العراق لا تداس. إلى كل من يعتز بالعروبة عليه أن يساند ثورة الكرامة، ثورة الحرية، ثورة تحرير العراق. إن قوات عزة إبراهيم الدوري تنتصر في العديد من المحاور في أرض العراق المحتلة من طرف الأمريكان. لعنة الله على بوش الأب وبوش الابن وأوباما وكل حكوماتهم إلى يوم الدين. الإدارة الأمريكية تحاول تشويه، بل تسعى سعي الأفعى والعقارب لتشويه ثورة الشعب المضطهد، الشعب العراقي الذي اضطهده المالكي. تسعى إلى تشويهها، وقد بعثوا بداعشهم من سوريا إلى العراق. تبين الآن الباطل من الحق. إن داعش التي حاولوا بها إسقاط سوريا هم الآن يدنسون بها أرض العراق لتشويه ثورة الشعب العراقي ضد المالكي خنزير أمريكا. أقولها وأتمسك بها. مالكي الذي جيء به على ظهر الدبابات لإعطاء الشعب العراقي الديمقراطية الفريدة. رأينا ديمقراطية أمريكا في العراق، هي ديمقراطية الدم، ديمقراطية التجويع، ديمقراطية إذلال السنيين. أنا لست من الذين ينادون بالتفرقة بين الشيعة والسنة، ولكن في العراق السنيين مضطهدون، نعم مضطهدون. أرجو من كل عربي شريف ومن الأحزاب التي لا تخاف ولا تهاب أمريكا أن تساند سياسيا قوات عزة إبراهيم الدوري في العراق. وأظن أن في تونس هنالك أحزاب بعثية، ومن رؤسائها من دافع على صدام الشهيد الذي نحر في يوم إضحى، في يوم عيد. نحر الله من نحر صدام في يوم عيد وفي غير يوم عيد. نسألهم أن يساندوا سياسيا قوات عزة إبراهيم الدوري. ويظهر أن في تونس كلها مندهشة أمام ما يجري في العراق، ولا ينبتون حتى بكلمة صغيرة لمساندة قوات عزة إبراهيم الدوري، لأنهم يسعون وراء الحكم. أقول لكم يا باعثين تونس، لن تنالوا الحكم. أقولها لكم، أنتم أحزاب ضعيفة في تونس، ولهذا عليكم مساندة البعثيين في العراق، عليكم مساندة الشرفاء، لا أن تصمتوا. نعم، لا أن تصمتوا خوفا من أمريكا. فليذهب إلى الجحيم جاكوب والز. ها أنا أمشي في الأسواق، ها أنا أتجول في الشوارع على جاكوب والز الذي يكره العراق ويكره صدام، أن يبعث من يغتالني عن طريق داعش تونس، كما تم اغتيال شكري بالعيد، وكما تم اغتيال محمد البراهمي وجنود دون البواسل في الشعامبي وأمنيين في كل مكان في تونس. هذا الشريط هو مساندة مني كمحامية، يسجل التاريخ أنها أول محامية تونسية تساند قوات عزة إبراهيم الدوري ضد المالكي. هذا الرجل
الذي حطم العراق، ساهم في قتل صدام. نعم، صدام العروبة يسكن قلوبنا ويسكن ذاكرتنا، ولن ننساه ويستحيل أن ننساه، بل إنهم بقتله في يوم عيد جعلونا لا ننساه أبد الدهر حتى نوار التراب. وفي هذا الشريط أسأل الأمهات الأمريكيات أن يحافظن على أبنائهن وأن لا يرسلن بهم إلى العراق، لأنها ستكون مقبرة لكل مارينز تطأ قدمه العراق ضد قوات عزة إبراهيم الدوري. أسأل الله النصر لعزة إبراهيم الدوري، وداعشكم ستخرج مذمومة مدحورة. نعم، داعشكم تخرج مذمومة مدحورة كما خرجت من سوريا. داعش هذه صناعة أمريكا وبعض الدول العربية التي لا تريد إلى هذه الأمة إلا التفتيت والتقسيم، وحقدها على العراق ما يزال قائما. وكما أرادوا تحطيم سوريا كادوا لمصر، ولكن والحمد لله أن مصر نجت من هذا الكيد. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن ينصر ثورة العراق، وأن يجعل يده فوق يد الخونة، وبالنسبة لأوباما ليس له إلا بعث طائرات للضرب جوا، لأنني أظنه يخاف أن يزيد على قائمة أموات حرب الخليج الأولى والثانية، وعلى جرحى جنوده، وعلى مجنوني جنوده. وكلنا سمعنا بأن معظم الجنود الذين رجعوا إلى أمريكا بعد إسقاط بغداد أو بعد الحرب الأولى في التسعينات على صدام العروبة، صدام الشهامة، صدام الشجاعة، معظمهم دخلوا المرسانات بعد أن قتلوا زوجاتهم أو أبنائهم أو دخلوا في جنون وهستيريا. لهذا أنصح التوانسة الذين ليس لهم أمل في الحكم وهم بعثيون ولن أذكر الأسماء أن يساندوا سياسيا عزة إبراهيم الدوري وأن لا يبقوا متفرجين. وسجل يا تاريخ أنني أول محامية في تونس تساند ثورة العراق العظيم الذي ركعته أمريكا، ركعها الله. أنا راه أقصد هنا الحكومات وليس الشعب. كل شعوب العالم تريد أن تعيش في حرية وكرامة، إلا أن الحكومات مصابون بأمراض نفسانية ويعانون من عاهات مؤبدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجاء الحاج منصور بن علي، محامية من تونس. سلامي إلى كل العراق العزيزة، إلا للمالك وأتباعه.